يلعب. انت حتفوز؟ باذن الله. وين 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 حتدخل؟ 50. 50؟ ان شاء الله. يلا روح انت. اول. 50 يقول. okay ها 50، مستعد مستعد. 50 50. ولا حولها ولا حولها. مبروك الفوز، انت فايز. And glasses, come and learn with me. Come and laugh and play. I've got my hat and glasses. Have fun with me. Learn the Blippi. نحن الان خلف الكواليس، خلف الكواليس في مهرجان الالعاب. ايش في؟ ايش في؟ مين؟ بليبي بليبي. Hi! Oh my God, it's Blippi, it's Blippi. When I wear orange and Doing really well. I can't believe it. Star, star, star shock, star shock. Well, I'm very excited to be here in Riyadh for the first time. We're having so much fun singing, dancing, and we have a really cool show at the Riyadh front. Yes, yes, yes. I love you. I love you, man. All my brothers love you. All my nephews love you. That's so sweet. Thanks for saying that. How do you like it so far? Oh, I've been loving it. Riyadh is so amazing. The people are so wonderful, and Blippi fans are the best. Yes. High five. Woo! Okay. Soon. Catch you in your next show. Bye-bye. Bye. It's Blippi, it's Blippi, it's Blippi. Learn the Blippi way. Let's learn the Blippi way. مستعد؟ ايه. مستعد؟ يلا جو. فوق تحت اي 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 اي. فهو بحق صاحبها، هيا فلنبدأ من عند كل ما في داخلها. حاليا نحن في zone ال... يلا احنا هنروح على zone البنات. Drive round the block again and again. يلا احنا هلا بحياتي Girl. The doors open up, up to the stars. ايش هذا؟ هذا شعور يخليك كأنك أميرة. تبغين تجربين؟ Turning round in my fast car, I wanna drive. انا اللي حصير princess، وانا صرت princess. Move your feet, انا هلا princess، خليني اعيش زي ال princess. Blippi dance, follow my lead. Do the Blippi dance, do it with me. Wow، انا صرت زي ال princess. Do the Wow، هطلع في كمان باربي، خلينا ندخل ونشوف شو في جوا. your hands. يلا تعالي نشوف شو في جوا. اهلا اهلا، شو عم تعملي هون؟ قاعدة اغني. Are you ready to move around the room and shake, shake, shake to this Blippi tune? ممكن تحكي لنا اشياء عن هذا المكان؟ المكان القسم اللي احنا فيه شيء جميل جدا ورائع، وفيك تتعلمين منه حاجات كثيرة، سواء in music، سواء in cycle، سواء طبخ. يلا هلا خلينا نشوف شو في بهذا المكان. اهلا، شو هون البنات بيعملوا؟ نطبخ ونسوي أكلات طيبة. ممكن نطبخ معاهم؟ Come on, clap your انا هلا بدي اعمل برجر، بس الاول حنشوف شو في عنا. عنا strawberries، عنا بندورة، عنا جبنة، وعنا خبز، وعنا لحم، وعنا خس. رح نحط هاي بعدين ال cheese، وهيك حيصير عنا برجر زاكي كتير. احنا هلا حنروح على قصر الاميرات. يلا. go. Do the Blippi dance all day long. اهلا، شو اسمك؟ اسمي لما. شو عم تعملي هون يا لما؟ عم بلعب. طيب شو عملتي هون؟ انبسطتي؟ كتير انبسطت، عملت، لعبت، رحت شفت الحفل. Do a dance and sing it loud. اهلا وسهلا في باربي. ناخذكم معانا جولة، يلا. معانا اول شخص، كيف، ايش اسمك؟ شوق. كيف حالك؟ طيبة. Come and laugh and play. شو عملتي؟ وين رحتي؟ أول مكان رحت له هو لعبت كثير وانبسطت. انبسطت مرة؟ إيه. أهلا، شو اسمك؟ أروى. شو بتعمل هون؟ I start off the day, I've gotta do. شو البنات هون بيعملوا بمنطقة Frozen؟ عندك هنا ساحة الزلج للكبار، وهنا للصغار، هنا المهن اليدوية، هنا منطقة التصوير مع إلسا. أهلا، شو اسمك؟ سمو. شو عملت هون يا سمو؟ أنا كسبت ميكي ماوس لبس ثلاجات. Wow، احنا الآن عند My Little Pony، خلينا ندخل ونشوف شو في جوا. Come and learn with me, come and laugh and play. I've got my hat and glasses. Have fun. أهلا، شو اسمك؟ العنود. شو بتعملي هون؟ ألون. شو في بهذا المكان؟ احنا عندنا كثير اشياء، عندنا الرسم على الوجه، عندنا التلوين، عندنا القناع، القص على الوجه. أنا انبسطت كثير من المكان وحابة إني ألعب معاكم. أهلا وسهلا فيكي، اتفضلي على طول تلعبي معنا. شكرا. عفوا حبيبتي. So I try my best at everything. أنا هلا خلصت وانبسطت. وينك عني وين؟ أنا بروح عند الأولاد عشان ما تلحقيني هناك. أنا أوريك، أنا أوريك، أنا أوريك. بسرعة على الأولاد، بسرعة بسرعة. عند الأولاد برا من عند البنات، وخر عن البنات يا شيخ. My hat and glasses, come and learn with me, come and laugh and play. I've got my hat. عشتوا معاي مغامرة حلوة. أنا سلمى، تابعوني على حسابي بالتيك توك آرت سلمى.